التعاون ديالنا في المكتب المركزي ديال الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان في هذا القبول، في التعاون معنا في هذه الملفات اللي هي ملفات مشتركه فيما يتعلق بالحريات النقابيه. اذا العرض ديالي غادي يكون شويه مبسط، يكون في الاول هو شنو هي النصوص اللي كاينه، خصوصا الاخت خديجه عطات على المستوى الدولي الاتفاقيات اللي كاينه واللي راه النقاش عليها. انا غادي نحاول نتكلم على داكشي اللي كيقولوه هما، وهذا الدستور اللي حركوه هاد الايامات وهاد الحكومات اللي كيقادوا بها، حنا نشدوهم غير من هادشي اللي كيقولوه هما، القوانين اللي كاينه على المستوى الوطني، ونعطي واقع ديال بعض المحن اللي كاينه ديال الحريات النقابيه، وفي الاخر نعطي بعض الافاق بالنسبه لنا كنقابيين كيفاش كنشوفوا المستقبل ديال النظام فيما يتعلق بالحريات النقابيه. اذا الحريات النقابيه الدستور اللي قالوا صوتوا عليه المغاربه 99 ولا مع 96% كيقول في الماده والفصل 8 ديالو، هما كاتبين هذا الشيء، هما كتبوه، هما صوتوا عليه، بانه المنظمات النقابيه للاجراء تساهم في الدفاع عن الحقوق الماديه والاجتماعيه والاقتصاديه للفئات التي تمثلها، وبانه النقابات تؤسس وتمارس انشطتها بحريه في نطاق احترام الدستور والقانون. بمعنى الا قرينا الدستور ديال المغرب اللي هو اسمى قانون في البلاد، اي واحد بغى يدير النقابه يدير النقابه، ما يجي مع حتى شي واحد، ومن حقه يدير النقابه متى يشاء وكيفما يشاء. يعني هذا القانون، اللي يقرا هذا القانون وما يشوف اش كيوقع على الارض غيقول بان حنا في جزيره الوقواق في المغرب كلشي مزيان كلشي مقاد. وهذا الشيء العمال ملي كيقراو كيقولوا عندنا بلاد فيها الاحترام ديال النقابه، من حقنا نأسسوا النقابه. الوغ كيدخلوا في التجربه ديال تاسيس النقابه. ملي كيديروا النقابه كيدخلوا لمدونه الشغل اللي دارت في 2004، كتزيد تاكد هذا الشيء اللي قال الدستور القديم ولا الدستور الجديد بشكل بعض التعديلات، وكتقول مدونه الشغل في الديباجه ديالها اللي هي جزء من القانون بانه الحريه النقابيه حق من الحقوق الاساسيه في العمل. بمعنى العامل ملي كيدخل العمل من حقه يدير نقابه وتندرج هذه الحقوق وممارستها في اطار الوسائل المعترف ديال العمال والمشغلين. وإلا لاحظتوا فاش كيقولوا العمال يديروا النقابه راه كيقولوا حتى المشغلين يديروا النقابه، يعني كيديروا حداه، بمعنى ماشي غير المانوفري اللي يديروا النقابه، حتى الباترون يديروا النقابه، ولكن هما النقابه ديالهم كيديروها بشكل اخر باش يدافعوا على الحقوق ديالهم وينميو المصالح ديالهم. بمعنى كنقراو هذا الشيء كنقولوا كلشي مزيان كلشي مبرع. مبارك مسعود المغرب السعيد. الماده 9 الا قريتيها كتحس براسك طاير في السماء، بانه كل مس بالحريات والحقوق المتعلقه بالممارسه النقابيه فهي ممنوعه. ممنوع شي واحد يدير النقابه وتدوي معاه تقول لي اش كدير، خليها سيدي يدير النقابه. هادشي مكتوب في الماده 9 ديال مدونات الشغل، وبانه ما يخصوش يكون التمييز ما بين الاجراء بسبب انتماء النقابي. هدف هذه النقابه نعطيه كراد، وهدف النقابه لانه مسيخيف كيناض ما نعطيهش كراد، بمعنى ما يخصوش يكون هادشي. وبمعنى لانه هدف النقابه غياخذ ترقيه وهدف النقابه غنجريو عليه. هذا كيدير النقابه ما نعطيوش، هذا مع الاداره غنعطيوه، يعني هادشي ممنوع. واذا ممنوع هادشي الواقع اللي كاين راه حاجه اخرى. بمعنى ما يمكنش يكون التمييز في الاجر، في التكوين المهني، في الترقيه، في الامتيازات الاجتماعيه وفي التدابير التاديبيه والفصل بين الشغل. باترون الا عنده مشكل بغا ليسونسي الاولين هما المساخيط النقابه، ولكن الا كانت شي نقابه كتقاوم. اذا كانت شي وحده مدوزه الماتش راه هي الاخرى غتبقى غدا تصيفط العمال كاملين على جايه من الروح. هذه الماده 9 ديال مدونات الشغل هما كيقولوا هادشي. كتجي الماده 396 كتقول بانه اهداف النقابه هي اللي منصوص عليها في الدستور، هي تنظم العمال وتاثرهم. الى حلينا التلفازه كيقول الاحزاب والنقابات تؤطر العمال للدفاع على حقوقهم. هيا ايها العمال تنظم وتاثر ودافعوا على حقوقكم، وتبع التلفازه. الواقع راه حاجه اخرى غادي نتكلموا عليها. الماده 397 كتقول بانه المنظمات النقابيه ما يمكنش تدخل فيها، بمعنى الباترون يتدخل في النقابه. عكس هو اللي كاين نقابات كيكريوها الباترون، كاين نقابات كيكريوها الباترون ضد نقابه اخرى، كاين مكاتب نقابيه كيكريوها الباترون، بمعنى في خلاف صريح وواضح للماده 397. والماده 98 ديال مدونات الشغل كتقول بانه الحق لكل الاجراء بالمقاوله تاسيس النقابه
التي يختارونها ويرتضونها بكل حريه. يعني كتدخل المعمل من حقك تدخل النقابه اللي بغيتي. هذه الماده 398 كتقولها بصريح العباره. يعني العمال المساكين وقيلا ما قاريينش ولا ما فاهمينش داكشي اللي مكتوب لتحت، كيقراو هادشي كيدخلوا يديروا النقابه. ملي كيديروا النقابه كيتجمعوا كيديروا الميل في مطلبي حي على الفلاح حي على النضال لاجل تحسين الاوضاع. ايوا بلاتي غنقولوا لك تحسين الاوضاع شنو هي. مين كنديروا هذا الشيء كنجيو للواقع. حريه النقابين شيء اخر. نعطيو تجربه اللي هي واضحه. سمير اللي هي شركه كبيره هكذا كدير المازوت وإيسانس والبترول، هي اللي كتدور المغرب كله، وشركه عندها تاريخ في العمل النقابي. باعوها المغاربه في 97، قال لك اسيدي حقاو الواد الخصاصه ما عندهمش فلوس، باعوها باش يعطيوها لواحد عنده الشكاره باش يطورها ويقادها. راه كيقادها. من ضمن الغرائب العجيبه اللي ولات كتبان في هذه الشركه اللي شارينها السواعده، باش تعرفوا الجنسيه ديال الناس اللي كيسيروها. السواعده اللي هي ممنوع النقابه، اذا النقابه يمشي للحبس كيحيدوا ليه الباسبور ويدخلوا للبنيقه. نفس الشيء راه كيدار المحمديه. الا درتي النقابه اللي كتمشي مع الاداره اهلا وسهلا ما كاين حتى شي مشكل. الا قلتي النضال والصمود وحتى تحسين الاوضاع غيطبقوا عليك الشرع. هي اللي قالت الاخت خديجه قبيله راه كاين المنع ديال العمل النقابي، كاين المنع ديال الانتماء للنقابه. والدليل في ذلك هو انه من بعد الاضرابات اللي اتخذت في الاسامير لحد الساعه عندنا 5 ديال المطرودين، فيهم 2 في 2009 وفيهم 3 في 2011 اللي مازالين مطرودين من غوش اليوم. والمدير العام كيحلف بالاغلاط ديال الايمان ديالهم ما يرجعوش للخدمه بسبب بسيط. هو الاخوان حركوا وعبئوا باش يشاركوا الناس في الاضراب، والاداره ملي كتكلم معاه ما كتقولكش لا شاركوا في الاضراب، كتجيك من جهه اخرى كتقول لك هذا ما سلمش على الشاف مزيان، هذا خنزر في المدير، هذا ذاك النهار ما عطاش فروض الولاء والطاعه. يعني كتجيك من هذه الجهه. ملي كيمشيو لمجلس التاديبي اثبات الاثبات ما كاينش شي حاجه كتثبت هذا الشيء. بغيتي تجيبوا شكون اللي كيشهد بانه هذا العميل سب يجيبوه لك. بغيتي تجيبوك هذاك اللي تضرب ويديروا لي سيرتيفيكا بعد 6 شهور يجيبوها. يعني العمال ولا الاطور اللي موجودين يشهدوا لهذا الشيء، ان كاين الفلوس وكاين الترقيات وكاين طموح الدنيا وكاين هذا الشيء كلشي كيخدموا ما كاين حتى شي اشكال. دونك هذه شركه اللي فيها والاخت خديجه، هذه شركه اللي موقعه اتفاقيه جماعيه يعني فوق مدونات الشغل ومسلمه ومامنه، ولكن هذه الشركه كتقول بانه الاتفاقيه الجماعيه ولكن نون الاضراب. يعني الاضراب خصها تحيد، وهذا الشيء هو اللي كيتحضر حتى ماشي القانون الاضرابي اللي جاي وهذه المسائل كلها على مستوى الوطن. نعطيو نموذج اخر ديال المغربيه للصلب. المغربيه للصلب هي العائله ديال السقا، هذوك اللي شادين المغرب ومقسمينو بيناتهم، والمغاربه الاخرين جالسين كيستناو شي حاجه اللي طاحت يلقطوها. هاد السقاط هو اللي عنده الوجينه ديال الحديد، هو حل واحد جيت عين الحروده باش يذوب لافيراي ويبيع الحديد. هذا جروب فيه 100 فوق 14 شركه، ممنوع النقابه، حرام النقابه تدخل. درنا محاوله الظروف ديال العمال اللي كاينه، تاسس المكتب النقابي في ماي جويي قضي امرهم، تطرد المكتب النقابي كله. العمال كيطلبوا منهم يسنيوا الالتزام بانهم بريئين كل البراءه من الانتماء للنقابه، وكيسنيوا العمال بانه انا ما كنعرفش النقابه. كاين تجارب اخرى في شركات اخرين اللي هما مكتوبين. كاين واحد الشركه ديال داسكاويت في واحد طالياني، دابا حتى ما نعرف دابا اللي كيقولوا الاستثمار كيجيبوه راه كيعطيوهم واحد الحاجه تحت الدف ولا ما فوق الدف، كيقولوا غير اجي ما كاين لا قانون لا والو، غتحرك كيما بغيتي. هذا الباترون كيقول كاع العمال يرجعوا الا هذوك جوج في المكتب النقابي ما يرجعوش، هما اللي كيحركوا لي النواقص ما يرجعوش. انا كلشي نقبلوا غير هذوك ما يرجعوش. انا هاد التجارب كنعطيهم ماشي هادو معانا في السي دي تي راه وقع لهم هذا الشيء، انا كنعطي هذا الشيء راه وقع في كل النقابات وفي المغرب كله وفي البلاد السعيده كلها. بمعنى كاين هذا الشيء مع الاخوان في الاتحاد المغربي للشغل، كاين هذا الشيء مع الاخوان في الفيدراليه الديمقراطيه، الاخوان في كل النقابات كاين هذا الشيء هذا. يعني كذا واحد النماذج باش بغينا نقربوا، لان ملي كنتكلموا على النصوص المغربي صادق على الاتفاقيه الدوليه ماطيشه في الاذاعه كدير درهم، وسير السوق كتلقى دايره 1000 فرنك. يعني هذا الخطاب ديال الاعلام مع داك الشيء اللي كاين في الواقع راه حاجه اخرى.
لافاسير لا ميم شوز، درنا مكتب النقابه تصوروا في لافاسير اش وقعت من ضمن العقوبات اللي دارت هو الشغل المهين. الشغل المهين شنو هو؟ اللي دار النقابه واخا مزيان، الصباح كيصبحوا على اش كيعطيو المقاطع. واحد اللي بونا مقطعه كيقول لي حك الارض بالمقاطع، لانك بغيتي دير النقابه راسك سخون، هو حك بالمقاطع الارض. من يحمي، من يتكلم، شكون كيدوي؟ النصراني جابوا قالوا جيب لنا هذا الاستثمار، لقيت لنا 30 واحد من الشارع ومنين دخلهم الباب لداخل دير فيهم غزاوه ما كاين حتى شي مشكل. المهم كيسماو خدموا ما يتزادوليش لنا مع دوك المعطلين ويمشيو يرقدوا لنا قدام الله كيما داروا لنا اليوم هنا في المحمديه. هنا حسابات خويا. وهذا نقول لكم ملي كنجلسوا مع العامل وكنجلسوا مع مندوب الشغل وكنجلسوا مع ذاك الوزير اللي ما كيبغيش يجلس، هضره اخرى عاوتاني كتقال.